اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم دالة تخرج لنا أقبل تاريخ موجود في هذا الجدول. لنرى هذا الجدول وهذه الأسماء. إذا كتبنا اسم مندوب معين يعطينا أقبل تاريخ لهذا المندوب أو لهذا الاسم، أكبر رقم، قد لا يكون تاريخ، قد يكون إجمالي مبيعات. فإذا نلاحظ أن التاريخ أصبح موجودا. الدالة هي عبارة عن دالة if تقول المجال من أي 2 إلى أي 11، من أي 2 إلى أي 11 هل تساوي أي 14؟ إذا كانت تساوي فإذا موجود. أعطيني من B2 إلى B11، أعطيني من B2 إلى B11. نلاحظ أن هذه النتيجة الخاصة بالإف تعطينا فقط الأرقام المتوافقة مع النص، لكن يوجد دالة شملت الدالة الإف وتقول أعطيني أكبر رقم من هذا المجال، وبذلك نحصل على رقم التاريخ أو رقم المبيعات وبهذه الحالة. أما هنا الملاحظة الأخرى، نلاحظ أنه تم تلوين هذا السطر. فإذا انتهينا من الفكرة الأولى أنها عبارة عن دالة if مع دالة max. دالة if تقول هذا المجال التابع للنص هل هو موجود؟ نعم. إذا كان موجود أعطيني المتوافق معه في العمود B. الناتج النهائي نشمله مع دالة max التي تعطينا أكبر رقم أو أكبر تاريخ موجود في هذا الاستنتاج. أما التنسيق الشرطي يقول عندما نختار هنا اسم آخر نلاحظ أنه تم تلوين هذا. التنسيق الشرطي موجود في المجال ومبرمج أنه من الأي 2 إلى B11 هذا المجال له تنسيق يقول فيه إذا كانت دالة add، يعني يجب أن تتساوى الشرطة. الشرط الأول أن B14 تساوي الB2، هذا الB2 هذه الB14. إذا ساوتهما فإذا تم نفس النص هنا أو هنا زائد الA14 الذي اسمه جار تساوي الA2. عندما تتساوى يكون الناتج 1. فإذا يوجد دالة if تشمل دالة الآن، إنها عندما تعطي الواحد أو عندما يتحقق هذا الشرط تعطى رقم 1، أو عندما لا تتحقق فإذا تبقى بدون لا شيء. إنها عندما تعطي رقم 1 تتحقق الشرط ويبدأ التنسيق بأنه ينسق المجال بالكامل. فإذا ينسق المجال الخاص بهذا التحقق، ينسق المجال الخاص بهذا التحقق على أنه يعطيه خلفية زرقاء. فإذا نحن اكتشفنا أن التجميد موجود في الB14 والA14 لكنه غير موجود في الB2. فإذا سوف يشمل جميع المجالات من B2 إلى B11. إنها تتحقق وتتساوى فيما بينها عندما تتوافق الاثنان موجودين تتلون الخلفية بلون أزرق. شكرا لمتابعتكم. الفكرة جميلة جدا تشمل على خطوتين. الخطوة الأولى كيف نستدرج أكبر رقم أو أكبر مبيعات أو أكبر تاريخ موجود في هذا الجدول على أساس الشرط أننا أريد الاسم الفلاني. والفكرة الثانية ربطناها مع هذا الخلية، أنها عندما تتحقق هذا النص وهذا التاريخ أين هو لكي تتلون خلفيته بلون أزرق. نلتقي غدا إن شاء الله.